اسمح لي السي الحاج، اسمح لي اشرف، بغينا ندوزو لهاد الحقبات ما بعد التتويج ولا هادشي اللي جا. اسمحوا لي غفلت المشاركة الافريقيه، نهضروا عليها واحد شويه، كيفاش عشتوا خصوصا ديك المباراة اللي كانت في الجزائر التاريخية عندي واحد اللي باقي تفتخر بها الان الجمهور. ملعب النار امام سطيف. وعندي واحد الحدث راه نفكروا في السي جدير، يعني هذه المعلومة اللي سقسيتها يعني من مجموعة اللاعبين من الخابيه ديال السي جدير. يعني كانت المباراة الفريق الخريبي يعني تعرض لمجموعة ديال انواع السب والشتم من طرف الجماهير، من بعد المحسوبين على الجماهير الجزائريه. حنا الحمد لله عندنا علاقات يعني جد اخويه مع الشعب الجزائري. يعني في ال vestiaire يعني احد اللاعبين يعني بالحرقه يعني كيقول لهم واش بغيتو كنتسبونا في الملك ديالنا وهذه ما نربحوش، قاس يعني الزجاجة ديال ال vestiaire ودخل السي جدير باش ما تكبرش تم احتوائها وتم احتواء امور. وكان ربما شي قصة طريفه مع شي مسؤول جزائري. لا مع طرات هذا يعني هذا الحادث، هذا الواقعة اللي وقعت مع المسير ديال مستودع الملابس وتم يعني لا المدير ديال الملعب، المدير ديال الملعب. وكنا الدراري داخلين وسميتو ربما بودلال، بودلال حمزة بودلال داخل بالجهد مع في ال mi-temps. oui عرفت انا كان ما بين الشوطين وقع هادشي. ضرب هذيك الزجاجة، زجاجة كبيرة شاده كاع واحد القنت ديال الحيط، تلحت في البلاصة. دخلوا الدراري، جريت الباب سديتو، عيطت له صاحبي قلت له شوف هاد الدجاج دابا تجمعوا تحيدوا ديروا في سميتو في صاحبك دابا ما بقى حتى حاجة تبقى تطلع انا سميتو. قال لي واخا. مشينا لعبنا الماتش درنا سميتو، انا نعيط للشربي قلت له السي الشربي، قال لي نعم. قلت له هاد القضية اللي دخلوا دابا ال contrôle vestiaire وقالوا هرسوا الزجاجة، راه لقيت انا l'arbitre سميتو في الماتش on risque des problèmes، on risque d'avoir des problèmes. قال لي هذا c'est un problème ديالك انت، سير دبر معاه اللي بغيتي ديرها. مشيت بقيت كنقلب لقيت le directeur ديال ال terrain، سلمت عليه لاباس وداك الشيء وهذيك المسائل ديال الكره وداك الشيء. bien sûr السي ماشي اللي عادي، اليوم ربحتهم وغدا ربحوكم ماشي مشكل. قلت له خليك راسي قلت لك على شي petit problème. قال لي شنو؟ قلت له انا ديك الوقت ملي سالا الماتش، قلت شتي ملي سالا الماتش كان الصداع وكان سميتو الدراري دخلناهم بالزربه كلشي كيديروا تزاحموا على الباب قاسوا ديك الدجاجة راه تهرسات. بغيتك الله يخليك الا كان سميتو تشوف la valeur ديالها شحال نعطيه لك باش غدا تصاوبها انت على خاطرك، حنا غدا غادي نمشيو. ما كاين حتى مشكل. صافي arrangeات amicalement ولا ما amicalement. قال لي قلت لي شحال؟ قال لي ما عرفت شحال، قال لي ديال الدولار. قلت له ها هما عطيتهم ليه.